السلام عليكم، مرحبا، كل عام وانتم بخير. هلا، هاك اكمش، شلونك؟ الحمد لله زين. اعطيني بوسه بعد وحده. شو اسمك انت؟ محمد صادق عبود. محمد، هذا شاطر، ما اسم محمد صادق عبود، صح؟ صح. ايه محمد. نعم. شو تحب؟ كرة قدم. تلعب مال طوبة؟ ايه. تحبها؟ زين، تحب تصير مثل يونس محمود؟ ما احب. تحب تصير مثل الهوار؟ ايه ذا الدفاع، ايه. انت دفاع، يعني على حسين رحيمه. ايه. هيجي. سلام شاكر. ايه سلام زين. شيك. زين، خو ما تكسر؟ لا لا. صدق؟ لا والله. انا قالوا لي باللعبات يكسر هواية. لا. عندك فريق؟ ايه. فريقك شو اسمه؟ فريق احنا مو يعني فريق دريس و يعني بيناتنا نلعب. بيناتكم. إيه. فريق شعبي. إيه. بس يقولون ينكسر هواي باللعبات ويتعارك، مو؟ لا لا العرك لا. زين انت ريال ولا برشلونة؟ برشلونة. وحبيبي برشلوني يموت برشلونة. يلا غني. تريد لكن أيوة. غير العيون. هاي يلا عيد عيدها. عن قلب الاسد بويول. قلب الاسد بويول، تدري انا ريالي؟ قاعد يمه؟ ليش؟ بس على مودك راح اصير برشلوني. اصير وين هديه؟ يابا انا هديه لبرشلونة. غني لي حبيبي برشلوني وانطيك هاي الهدية من قناة هنا بغداد. حبيبي برشلوني. أيوة. يموت برشلوني. نعم. وانا مدريدي لكن أيوة. اغير العيون. ايوه. عادي قصيدة مثل اذا تريد على العراق، على اي اريد قصيدة على العراق، اعطيك هاي الهدية. قصيدتي من عنوان شوف الصار ويصير، اخوك انا وشريكك بالمعاناة، ونفس رحة حزن بقلوبنا تدير، وعلى جروح الوطن زرعونا سيتلاس، سقونا الموت موجة النواعير، خضرنا وكبرنا وصرنا شجرات، وعلينا تحزمت فوس ومناشير، مثل لف الحطب شدونا كارات، وقذون تاف لحلوق التنانير، دخل ليدك بدي ننسى الخلافات قبل لا تختلف دنا المقادير، تراهم خذوا يوسف والوقت فات، دخل نوصل قبلهم ندفن البير، تقلب البومك وشوف التصاوير، قبل هالهولة امك تبكي دمعات، لأن زفوك بهدوم والمقاوير، وعلى جروف الوطن لا تنتمي الغير، صناديق العتاد تصير رحلات، شظايا بيوتنا يصيرن طباشير، دخل نرسم وطن ما بي متاهات، بعد صوت المدافع بذن ما مات، وبعد دومنا ريحة شواجير، تراكب طعنتي تحتاج مرات، تفتت لوج طعنات البسامير، تفتت لوج طعنات البسامير. شوف انت بكيتنا على القصيدة هاي. انت تحب العراق صح؟ نعم. شوف انت اصغر. بلدي. ها؟ بلدي. احنا كنا نحب بلدنا. انت اصغر طفل وقاعد تحكي هذا الحكي، بس عيننا على الكبار اللي ان شاء الله ياخذون عبره من هذا الطفل. حمودي الورده. ان شاء الله. ما بي غير عافية وتقوم. الله يعافيك. قوم بصحة لعابه اكو؟ لعابه، جيبوا لعابه. لعابه. هسه اخذ هذا الاورج، هذا اورج حلو. لعابه لاختي الصغيرة. لعابه لاخته الصغيرة. تفكر باخته، تحبها؟ ايه. شو اسمها؟ نرجس. هي تحبك؟ ايه. خطيها يوميا تخابر. ها؟ يوميا تخابرني. تخابرك؟ ايه لان صار لي شهر نايم. مو. شو تقول لك؟ شو تقول لي؟ ما كان. شو تقول لك؟ شو تقول لك؟ اختك خطية تدعي لي، تقول لي جاي ادعي لك، هي عمرها 4 سنين خطية والله. تقول لي جاي ادعي لك يوم النبقى. خطية. يلا انت سبع هسه. الله كريم. مو؟ قوم اشرب حليب وصير سبع و الله كريم. مو؟ عمو تروح يمها وتلعب وياها والفريق مالتك ترجع له، بس انا اصير المدرب مالتكم. ان شاء الله. مو؟ ولو انت برشلوني. يلا اعطيني بوسه. شو تقول القناة هنا بغداد؟ نشكر قناة بغداد على هذه المبادرة الجميلة والتفريح للأطفال الذين تعرضوا لهذا المرض اللوكيميا. نشكر قناة هنا بغداد على هذه المبادرة الجميلة. شكرا. طبعا هاي اللعابه حمودي رايدها لاخته وصل اعطيه، لان اخته تخابر عليه يوميا، تطمئن عليه. هسه يعني هو شوف هاي شايل هم اخته. هذا حمودي البطل السبع. حمودي حبيبي، هاي هديه مال اختك حبيبي، وتخابرها من تخابرك قول لها عمو رزاق يسلم عليك ودز لك هديه. الله يسلمك. okay، يلا، واريد اجيك هناك للبيت وللفريق مالتك ونلعب سوا. ان شاء الله. يلا يلا حبيبي، مع السلامه، مع السلامه.